السلام عليكم، صباح النور. اذا الفيديو اليوم هو تتمة للفيديو السابق اللي شفنا فيه الحريره اللي كنوجدوها في 40 دقيقه، كتكون واجدة حريره رائعه. وخير ما نبداو فيه بسم الله والصلاة على رسول الله عليه الصلاة. إذا هنا كنبدا بالعناصر اللي كنا جمدناها مع بعضنا في الفيديو السابق، اللي هي صلصة الطماطم والحمص والقلمة ديالنا الحرير. في هذه الأثناء الماء ديالنا كيغلي في طنجرة الضغط، مع كيوصل درجة الغليان كنسيبو ديك العناصر كلها مع بعضها وكنضيفوا لها السمن والعطريه وكنشدوا لها في طنجره الضغط مده ربع ساعه. وفي هذه الاثناء كنحضروا معلق الدقيق ديالنا اللي هو عبارة عن ماء من الصنبور ودقيق مغربل. طبعا لاحظوا معايا في الاول كيكون ثقيل شوية باش نتجنبوا ديك الكواور. من بعد ما كيتطلق معنا كنضيفوا القليل من الماء باش كنخففوا ديك التدويره ديالنا، والتدويره جاهزه.